سلام تغتاتلت لاندا ريبورت نلومي زحازنا يمرئسة قدات كأربلكم تግራይ ናብ ብርሃን እንበር ናብ ጸልማት ይኮነት እንትኸይድ ዘላ ክብል ላዕለዋይ ወታደራዊ አመራር ሰራዊት ትግራይ ተዛሪቡ ኣብ ሰራዊት ትግራይ ካየድ ዘሎ ስልጠና ቀጺሉ ናይ 15 ኣባላት ኮማንዶ ስልጠና ወሲዶም መዛዝም መርሃ ግብረ ሰናዲኦም ኣሎም ኣብቲ መርሃ ግብረ ተሳተፈ ሓላፊ ቢሮ ሰላም ጸጥታን ትግራይ ሌተናንት ጀነራል ፍስሐ ኪዳኑ ፍስሐ ማንጁስ ትግራይ ሓዚ ናብ ጸልማት ዘይኮነስ ናብ ብርሃንያ ትጓዓዝ ዘላ ክብል ተዛሪቡ ሕጁን ተኾነ እቶም ዘለውና ኢኮኖሚያዊን ካሊ ፖለቲካዊ ቅልውላውነትን ንሸግሮም ኢና ዘለና ንሸግሮም ዘለና ከዓነ ኣብ ሕትኽትኹን ኣብ ንእሽተይ ነገራትን ጥራሕ ዘይኮነስ ብስትራቴጂ ደረጃ ክንሓስብ ፖሊስ ክንውፅእ ክንቀርጽ ከም ኣመራርሓን ከም ናይ ሰራዊት ኣመራርሓን ከም ክልልና ኣመራርሓን ኩሎም ዓቕምታትና ጠሚርና ንቐጻሊ ካፍቲ ዘሎ ጽልምትምትን كمين عن وصخ هذه نجار نزيز بال كل ذا جنوق تجراي حجي يبرز اللمبر المس زلوا غير ذا حسن تهليو أفتت المتمت أتينا أو كان ذا حسن تزاي كوينو كاوز المهزين خنوات زخلنا كله كم تجارون كم مراحن فلك عبص التحيلتات نجور ذا الناس عري تسألي وسيت نراهم كتكديهم تحزز جورك مومن نزي أكل سلزخنة كلنا أو هلا وتقرأ كنسمر كلنا عمق نفتر كنسعر لنا نمبر حجي أو كالي إنكلين كلنا ونزقتنا نجر نتجارو زد اللي أيقونن. الجنرال حزي إمت زلوا كينات كم تنايك أدم حزي أيقونن ببال سراويتو زلوا دلونة أميسو جليس علم. نزيمت الله زبلوا كينات ممكن زخل وتدرو ساينس تسناديو يزازم مهلاون جليس علم. حجي زمت أنا كينات كفت زحلة كينات. بزبالة تدالينا خنمكتول نخل وتدروا سينس خاينس انتون سلازدلي زي أولنا متنقاقنا مسرحين سلازلو خنوقل وطوينا علامة أول وقم مقراي انتقات من مسعرس شعزغونا كاليت جنرال أبت مدرخ زلعلو أب كربا معلتات بفيت نفيت من برغزون أب كالوت كوابيتات بزعباز تتوكسو نتوك تتأميتون تزاريبهم نايس تاكالاتون تحجي مسأنا زلزلن فلايك عنا بستفالي من قدي ستنا نمزرق أب فقدو ختماتات عمز نمدبر تفلاليو بومباتات نمدبراي سفلاليو ناي رعدن شبران مسرح زقبر زول لشرحي تلا أختي زخونو نحنا وقنات صرحو وشرحين مفصل ناي كله هزبي ناي كله ناي ستا مواقر ناي كلنا مرار حاصل زخونه شلل ناولنا النحلفهم ودايت كهوني ولومن نزيو متأنا خيرنا انتمكننا يوم اتهم زفكرون اتهم زشللون زلو خعنا بزقات امزي محاورهم كأرنو حسابهم كافتز حسوة تلمت كأرنون كمكرن تغينهم ناهزنا حدنتن ناي سراوتنا تمرتن ناي كل صدتها دمر وصيتن نمص وصيت سلازغونه سهم زرأخمو في اللايك عارما أسرت حمش زرأخمو سلطنا أو كل ذلكم هاتاتون زي كم ناتكم سرح وسيلكم كان هزنا زهوخ لياون ناي رعدن شبران سرحو جامكم توفيو كل ما هاتاتوا لازم لكتون تهنا ملأ تخالف دلي عصرت حموشة طري خلتشن 10 شمونتن عمت همرت اللعلو كورتا بهيلم زفلتو وتادرو مرحتي سراويت تግራይ ጉባኤ ንዘካይደ ሕወሓቲና እንድገፍ ኣብዝበሉ ልእዋን ነቲ ውሳነ ተቃይሞም ካብ ኣኼባ ዝወፁ ኣዘዝቲ ሓደ ዝኾነ ብርጋዴር ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ትምራሕ ዝነበረት እያ ኣርሚ 15 ንውሳነ ልዕሊ ኮር ብምቃወሙ ካብ ኣዛዝነት ኣርሚ ከም ዝተልዓለ ክንገር ጸኒሑ እዩ ኣብ ወርሒ ነሓሰ 2017 ዓመተ ምህረት ግና ብርጋዴር ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ካብ ፍልጦ ላዕለዎት ወታደራዊ ኣዘዝቲ ትግራይ ወጻኢ ንሱ ይእዞም ዝነበረ ኣባላት ኣርሚ 15 ብዝገበርሉ ጻውዒት ናብ ኣሃዱ ምምላሱ ተሓቢሩ ነይሩ ኣባላት አርሚ በተደጋጋሚ ቀሪቡ ከረዶም የሓትዎ ስለዝነበሩ ቀሪቡ መሰዘራርቦም ናብ ኣሃዱ ከም ዝተሓወሰ ምሕባር ካብ ላዕለዎት ኣዘዝቲ ግና ዝተሃቦ ፍቃድ ከም ዘየለ ገሊጹ ነይሩ ኣባላት አርሚውን ብድሌቶም ኣዛዝ አርሚ ክምለስ ምግባሮም ብመግለጺ ኣፍሊጦም ነይሮም ኮይኑ ግና ናይቲ አርሚ ኣዛዝ ኮይኑ ድሕርቲ መግለጺ ምቅጻሉ ዘርኢ ሓበሬታ የለን ኣብቲ ናይ ሎም ማዓንቲ ናይ 15 ምረቃ ኮማንዶ ናይ ተረኸበን ኣብቲ ናይ ሎም ማዓንቲ መድረኽ ኣተሓባሪ እቲ አርሚ ተባሂሉ ዝተገለጸ ኮሎኔል ማዓሾ ገብረ ሚካኤል ነይሩ أي خمسة يقولوا فقالوا تبتينو
فقال أفشنها تقلده ساق ظل هزونا إذا حسبنا إحنا زحمنا عبيهم تركت تعدو خونو زخولو هساونتي بزاو انتبلعو مرعاي بمخانو ما زي سقايتي بزلاقنت نزبق علو أب حادة سميرنا بمقلاس مبر بقزياوي ساقام شبرخرخ كم زي نبل كنقلت رفاتو نحنا نايهزنا ناي منقسن سراوي تنبر نايمانم كدامي نايمانم نقراي زي الشغط زي الراقفو زي انقاساقصو حيلي زي كنا نقلت رفاتو زاጊድ ብዕልወት መራሓ ሰራዊት ትግራይ ኣዛዚ ኣርሚ ዝነበረ ብርጋዴር ጀነራል ጉዕሽ ገብረ ናብቲ ኣርሚ ተመሊሱ ይተመደበን ካሊእ ሓድሽ ኣዛዚ ኣርሚ እውን ኣይተመደበሉን ኣርሚ 15 حتى إثيوبيا عصب طرح يكونن تباهلهم مرحت إثيوبيا أب قداي أفدق بحر تأميتو زهبو حساب أبزغط الأوان كادرتات سرعتون أفدق بحر إثيوبيا كم زقبا يقلت لهم أب كتما بهردار بزعبا وانا وكونتات أبزنا برزتا قداي نهر عداقا بتوسق دما سلامن تأتان قدات بصفحات بهز بزتلعلو حسابات نيرهم إثيوبيا أفدق بحر يقبا بمبال عصب طرح زي كونس أباط عون هافت هزبالو كبلو تسمع عملهم عصب عدلم تياكو يلام ጥያቄ አለን ንብረት አለን አሰብ ላይ ብቻ አይደለም እናተኩረው ስለዚህ የኢትዮጵያ ንብረት ምጽዋ ላይ የቀረ ንብረት አለ ያ ንብረት መመለስ አለበት የኢትዮጵያ ህዝብ ነው ለምን መንግስታችን ሳናመሰግን አናልፍም ስንቃጠል የሮር ነው ወይም እንደሳስ ያቃጥልን አሁን ፈንድቷል ከጎናችሁነን ተመሳሳሊ በወገን መንግስት ኢትዮጵያ መሰብ ሙያ ኪነ ጥበብ ዘካየዱ ዘተ አማኻሪ ሚኒስተር ጉዳያት ማህበራዊ ዳንኤል ክብረት ኤርትራ ሕቶና ጽነት ከተልዕል ከላ ጸላቲ ኢትዮጵያ ይድግፉ አዝነበሩ የኢትዮጵያ በር ባህር ንክትስኒ ክብል ተዛሪበሎም ኢትዮጵያ የባህር በር እንዳይኖራት ያልተደረገ ነገር የለም የኤርትራ የነጻነት ጥያቄ በብዙ የኢትዮጵያ ጠላቶች ዘንድ ተደጋፊ የሆነው የነጻነት ጥያቄ ስለሆነ ሳይሆን ኢትዮጵያን የባህር በር የሚያሳጣ ጥያቄ ስለሆነ እና ኢትዮጵያን ከባህር በር የማሳጣት በ40 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ቀይ ባህርን ያያየችው እየመቆመጀችው እንድትኖር የማድረግ ስራ ነው ሲሰራ ይኖር ኤርትራ ናጽነታ በቃልስብ ምርካባን አፍደገ ባህር ድማ አህሊፋ ከምዘይ ትብን በተደጋጋሚ ከተገለጽ ጽኒሃም نبوزحات عمتات تأثيرهم تصنحو تمالي أب إرترا 17 سبات تفتحهم أب قربا منقس إرترا نبوزحات عمتات تأثيرهم تصنحو 9 شمونتن سبات فتح لهم أب إرترا نوح وانا أب قيد تصنحو 9 شمونتن سعبتي زتأجد أبيات كريستيانات كم تفتحيو BBC أبتي بظلم كابتن بحموس بواحد تفتحو 36 أمنتي أتن إسرائيل دك أنستي مخانن أب سمران أبو تساي كاب زركب بيت سب ترجاجي تيم زبزحو كاب تفتحو إسرات نعستات حموشت عمت أب بيت ما أسرتي ما يسروا بزي زخون يكون حقا وكسن نبور مسرح بيت فردن تأثيرهم تصنحيهم تمالون 17 سبات كاب كيد كم استفتحوا تفليت علم منقست إرترا بزي كا زومز تتقصوا أسرات بسلسة حساس نعستا سلسة عمتات بزي فردي أسيرهم تصنحي 10 شدشتا دك أنستيو زركبهم قالوا تإسران شدشن سبات كم زفتحي زكاريم 10 شمون تحدار بكتماكرن كاب زركب بيت ما أسرتي سلسة دك أنستيو زركبهم 10 سبات كم استفتحون تحبيرهم منقستي أبغل تشحن خلتن وقعوا فلوت أزهابن أمنتات أورتودوكس توهدو كاثوليك وانجيلاويت اللوتراويتن سوني إسلامنا كوينن بزوحات سعبتي نايتن كالوت استأجد أمنتات بقيد كم زركبو تحلات 7 مسلات يقلصيهم بزوحات كم مرحتتن استأجد أبيات كريستياناتون أستات كلت 10 عمتات بزي زخون فردهاو مسرح تسويرهم كم زلو صبصبات نايتون بتدغاغامي فتح كرغاغص صاوعي زغبرو بزوحات تطابقت 7 مسلات يملاخت بزي كازي بركز زبلو ناي أورتودوكس توهدو بيتكريستيان عشتن مرحته ሃይማኖት بقيد كم زركبو بقصالي كنغرصنيهم منግስት ኤርትራ ካብ ጽባሕና ጽነተ ትሒዙ ኣብ ዝተፈላልዩ እዋናት መምህራን ናይተን ብመሓድ ዝፍለጣ በሃይማኖት ምስልምና ዝመሓደራ ኣብያተ ትምህርቲ ኣብ ቀይድ ከም ዘእተዎም ክሳብ ሕዚ ሓላዋቶም ከም ዘይፍለጥ ጸብጻባት ይሕብር እዮም ኩሎም እቶም ብስም ጅሃዳዊ ምንቅስቃስ ከም ዝተቀየዱ ዝንገረሎም ግዳያት ክሳብ ሎሚ ወጋዓው ክሲ ከም
زي قربلهم أبزخنا ناتا مجابع بيت فردي كم زي قربون يفلتيم حبرات هاجرات ركبهم جوجلتات تطابقتي سبع أو مسلات منجستي إرترا نتهم بزي وقعوا كسن فردن أبك إدزأتهم نائمنت حلنان بوليتيكان أسرات كفتحهم كتصوعوا تاني حاميم أنت خنا منجستي إرترا نخلو اتزقر بلو هايمونتاو كستات إرترا مسلنا هايمونتات تخبر هاجر مخانا بمجلاتيو كنت قوت عنيهم إسرائيل تمالك أدام أبو غازا فتسمتو متقعتي حد العلوي أزاز حماس كم زقتل تفليت علام أبو تدراو كنف حماس برجيد قاسم حلفي مفرات وارزخوانة الرائد سعيد تقاليو يبل سراويت إسرائيل بزوت ومجلتي سعد حدا كابتم فلوتات عزيزت برجيد قاسم مخانو زئمن اللخوينو حماس بتكم تشوعات بزكادة متقعتي برجيدات مريحيم وهابك قال بحماس زم حدر سيفيلاو مكل خال محمود باسل أبزهابك قال بتي أب مكيناس تفتسم متقعتي 4 سبات كم استقتلون بزوحات سافرتي كم زقصلون حابير اللهم أبتو متقعتي حجازي سعدن أبو إيماد اللابان زتبهالت حد درجة زلو بعل سلطانون كم استقتلوا حدا أبو غازا زركب بعل سلطان نبي بي سي حابير اللهم سعاد أبو مدربدا غازا بنتوكتين زموتو بزوحات وتادرات حتى تمخانو مجلس إسرائيلي قلت سعاد أبال نايتي أبو رحتك أمتي سمعنات مقراز تقسم مستبتحة حدش تمسرته حموشتا أبال الزحاقف وتادرا بيت مخور مخانوون يقمتهم إسرائيل نسعاد كتقتل بترقاقامي كم زفتنتوني نقار سراوت إسرائيل مقابيت إسران 4 أبو غازا أبزكايدو هاندا بتاوصل رحيت كحزوه ويكقتلوا وكم زفتنو صبصابات حبيرم نيرم منشات كم زحبرو أبتوان سعاد أبتي إلى ما استقبروا لهنس أكوان تنبره قدمت متقعتي حدة دقائق كهدم كيلم سعاد كابنويح وانا تحيزو حدا كابتم بإسرائيل أزيوم تدليت زخونو سبات حماس حدايم سراويت إسرائيل دمان خلت 10 عامتات كقتلوه كفتن تساني حلم اتناي قدم متقعتي أبتي بأمريكا زمرح سمعنت مقراز تقسي ب10 تقمتي كاب زختم دحر نغازا زخفافل بيچ مسمر تبايلو أبتصوع أبتحط قصر فلسطينيان بزركب بوتا يتفصيمو الزخون زولو دما تخرت عالم لخو دبلوماسي أب كلاي معرف نايتي ترامب نحماس عدكون مفتاح غازا داغماي نمبال زحانصصو مدب أب زخونو لزولو اواني تبايلو غازا بترامب زمرح بورد سلام زقوصاصر غزياو مسغاغر ممحدار كتمرحن ببوليتيكاوي غللتنيا كوميتي مهورات فلسطينيان دما كتقوصاصرن مدب تتحيزولالو أب غازا كوفرو تطبي زغبرلهم حيلታት ጸጥታ بخمي كم زقومو ንጹር ኳን ተዘይኾነ ካብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ዝመጹ ዓቀብት ሰላም ክህሉ ግና ተጽቢት ይግበረሎም ኣብ መወዳእታ ድማ በዓል መዝ ፍልስጤም ነቲ መሬት ክቆጻጸሩን ሓልታት እስራኤል ካብቲ ከባቢ ክስሕቡ እዮም ተባሂሉ ብድሕሪ ድማ ፍልስጤም ገዛ ርእሰ ውሳነን ከልዋን ናብ ሃገርነት ዝመርሕ ውሑስ መገዲ ዝኸውን ቅድመ ኩነት ክማላ እዩ ቀዳማ ሚኒስትር እስራኤል ቤንያሚን ኔታንያሁ መንግስቲ ፍልስጤም ንሙቃም ዝቀረበ ጻውዒት በተደጋጋሚ ስለዝነጸጎ ብዙሓት መዳያት ናይቲ ውጥን ኣካታይ ኮይነሎም ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ቀዳማ ሚኒስትር ቤንያሚን ኔታንያሁ ኣብቲ ጉዳይ ንምዝታ 29 ታሕሳስ ኣብ ኣሜሪካ ክራኸቡ ምዃኖም ተፈሊጦሎም كبرات تخطاتل لاندا ريبورت نلوم زحزنايم صبصابات ابزي زازيمنا لنا سلازتخطاتلكم لاندا مسكن لاندا ريبورت لايك شير سبسكرايب مغبار سدراز يوتيوب channel كتكون حتى السلام